متشي سبيس ستار، الراس صاحبها يمشي بها لبيه عليه، جت قدام المحل ووقفت مع شبتوله. طبعا نسمع احنا بجماعة القوميستيه اللي ياخذ لوحة في مسامير في بداية الشارع باش ما توصل قدامها ويلقى القوم متكمه باش على طول تدرس مكانها، لكن معي انا ما فهمت شيء. المهم هو رزق من الله عز وجل يساق السيارة مع شبتوله. فالمشكلة وين كانت؟ لما خشينا بالكمبيوتر لقينا المشكلة في ال TPS اللي هو حساس نتاع البوابة. فيمين يسار ما هناك شيء. فالباشمهندس خالد ربي يحفظك خلوه الغالي خذا دار تنظيف لحساس البوابة. فالسياره تو في الوقت الحالي كيف ما تشوفوا والعه ما شاء الله. مع العلم بان صاحب السيارة لما قلت له راه مشكلتنا في ال TPS، الراجل ماهوش في راسه زي تو، كان حاط في راسه البومبتشي ومسكر راسه البومبتشي، ولكن الحساس هو اللي كان مدير المشكلة. فنحمد الله عز وجل ان ربي سلكها ومشت الامور وولعت. نقول لكم يصلي يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.